إنه لن يحبك أحد كحب والديك لك، إنهما يأخذان من نفسيهما ليمنحانك. فقد رأى عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما رجلا من أهل اليمن حمل أمه على عنقه، فجعل يطوف بها حول البيت وهو يقول: إني لها بعيرها المذلل. وهو يقول: إني لها بعيرها المذلل، إن أذعرت ركابها لم أذعر، الله ربي ذو الجلال الأكبر، حملتها أكثر مما حملتني، فهل ترى جازيتها يا ابن عمر؟ قال: لا، ولا بزفرة من زفراتها، يقصد زفرات الولادة. ما جاء عن أسامة بن زيد فقد كانت النخلة تبلغ بالمدينة 1000، فعمد أسامة بن زيد إلى نخلة فقطعها من أجل جمارها، فقيل له في ذلك فقال: إن أمي اشتهته علي، وليس شيء في الدنيا تطلبه أمي أقدر عليه إلا فعلته. وكان أبو هريرة رضي الله تعالى عنه إذا أراد أن يخرج من بيته وقف على باب أمه فقال: السلام عليك يا أمه ورحمة الله وبركاته، فتقول: وعليك السلام ورحمة الله وبركاته، فيقول: رحمك الله كما ربيتني صغيرا. فيقول: رحمك الله كما ربيتني صغيرا، فتقول: رحمك الله كما بررتني كبيرا. وقال سعيد بن سفيان الثوري: ما جفوت أبي قط، وإنه ليدعوني وأنا في الصلاة غير المكتوبة فأقطعها له. إذا كانت تلكم أمثلة سطرها سلفنا الصالح في برهم بوالديهم، فثمة خلوف في أعقاب الزمن قد سطروا أسوأ الأمثلة وأقبحها في عقوق الوالدين، من خلال هجرانهما أو التأفف منهما أو تقديم الأصحاب والزوجات عليهما، ناهيكم عن إهمالهما واعتبارهما عبئا ثقيلا عاقبته الزج بهما في المصحات ودور الرعاية. وربما عجت المحاكم والشرط بصور مفجعة من عقوقهما، عافانا الله وإياكم من ذلك.